لطفت بخلق السماوات والأرض ولطفت بالأجنة في بطون أمهاتها ألطف بنا في قضائك وقدرك لطفا يليق بكرمك يا أرحم الراحمين. الله يا الله عليك يا عالم بحالنا وحالنا لا يخفى عليك يا مطلع علينا فوضنا الأمر إليك ومن بغى علينا لا شكوى إلا إليك يا عالم بكل علوم يا سامع نهدى المظلوم لا تجعل بيننا شقيا ولا محروم يا رب نورك في قلبي ما انطفاش ولا يوم نور بصيرتي ده حبك من زمان لليوم أدعو في باب رحمتك تغفر ذنوب الكون ويبقى يوم القيامة أجمل وأسعد يوم. اللهم آمين. عليك.